بسم الله الرحمن الرحيم. هنكمل مع بعض ان شاء الله حل مسائل على الكونتينيوتي. معانا مسألتين لسه في كاتيجوري A. المسألة دي بتقول ايه؟ مديني فانكشن ليها تو رولز وهو عايز الكونتينيوتي at x equals 3، وهتاخد بالك ان التو رولز هنا فيهم absolute. فاول حاجة كالعادة انا بعملها برسم الفانكشن دي على لاين. ادي عندي هنا 3 اكبر من 3 absolute x minus 9 اصغر من 3 x squared minus 9 over absolute x minus 3. هلاقي اصلا ان الابسوليوت اللي هو في الناحيه اليمين مش هيفرق معايا كتير، لان لما هاجي اعوض في الفانكشن بال3 هيبقى دايركت سبستيتيوشن، هجيب ليميت هيبقى دايركت سبستيتيوشن. الفكره بقى هنا لان هنا في الليميت هيبقى عندي 0 اوفر 0، فالابسوليوت ده لازم ان انا اتخلص منه. وقلنا لما بنلاقي ابسوليوت عامل لي مشكله بحتاج اعمل ريديفينيشن عشان اعمل وان سايدد ليميتس. فانا ممكن الفانكشن دي كلها اكتبها من الاول في شكل جديد من غير ابسوليوت. فيبقى عندي هنا دي 3 اكبر من 3. الابسوليوت ده اصلا بيبقى اكس لو الاكس اكبر من 0، وبيبقى نيجاتيف اكس لو الاكس اقل من 0. فبما ان الرول دي انا مش هستخدمها غير لما الاكس تبقى اكبر من 3، يبقى انا متاكد ان الابسوليوت ده طول عمره هيبقى باكس، لان 3 اي حاجه اكبر من 3 دايما هتبقى اكبر من 0. فدايما ابسوليوت اكس ده هستخدمه على انه اكس، يبقى اقدر اكتب هنا اكس minus 9. طيب بالنسبة للجزئية دي عندي absolute x minus 3، ده بيبقى ب x minus 3 لو ال x أكبر من ال 3، وبيبقى بنيجاتيف x minus 3. ده كده بيبقى نيجاتيف x minus 3 لو ال x أقل من 3. أنا عارف إن الرول دي عمري ما هستخدمها إلا لو ال x أقل من نيجاتيف أقل من ال 3. ففي الحالة دي هقدر أشيل الأبسوليوت ده وأحط نيجاتيف x minus 3 وأنا مطمن. يعني أكتب هنا x squared minus 9 over negative x minus 3، عشان متأكد 100% ان ال x عمرها ما هتكون اكبر من 3 او بتساوي 3. ال 3 هتبقى موجودة عندي في الرول دي حسب ما هو قايل لي في الديفينيشن بتاع الفانكشن دي. طيب دلوقتي هو عايز يشوف الكونتينيوتي at x equal 3. كنا بنشوف الكونتينيوتي ازاي؟ اول حاجة كنا بنعملها كنا بنشوف الفانكشن defined عند ال 3 ولا لا. فنشوف f of 3 موجودة هنا، فأعوض في x minus 9، أو أعوض هنا absolute x minus 9 هيطلع معايا negative 6. ده كده f of 3. نروح بقى على الليمت، هنلاقي ال 3 متعرفة من الناحيتين بشكلين مختلفين، فعايزين f of 3 from the left و from the right. طيب لو شفنا from the left اللي هو limit x squared minus 9 over 3 minus x as x approaches 3. الزيرو فاكتور بتاعنا اللي هو x minus 3، فالمفروض هيبقى فيه النيجاتيف اللي تحت دي، وده هنعمل له فاكتورايزيشن هيبقى شكله كده x over 3. معلش هنرجع لتحت زي ما كانت، هيبقى نيجاتيف x minus 3، وفوق هيبقى x minus 3 و x plus 3. عندي هنا ده هيروح مع ده يطلع معايا بالدايركت سبستيوشن 3 plus 3 ب 6 over negative 1 اللي هي تطلع بنيجاتيف 6. يبقى ده كده مين؟ الليفت ليميت. محتاجين ان احنا نشوف الرايت ليميت. f of 3 from the right هيبقى ليميت، دي كانت from the left. from the right هنعوض في الرول التانية يبقى x minus 9، دي دايركت سبستيوشن على طول 3 minus 9 تطلع معايا الليميت دي بنيجاتيف 6. هلاقي ان f of 3 from the left equals f of 3 from the right. يبقى انا عرفت ان الفانكشن دي ليها limit at x as x approaches 3 وبتساوي negative 6. اخر حاجة لقيت ان f of 3 بتساوي limit of f of x as x approaches 3. therefore function is continuous at x equals 3. طيب شوف المسألة دي برضو اداني فانكشن ليها تو رولز، والرول من التو رولز دول فيها absolute value.
هل الابسوليوت ده ممكن ان هو يفرق معايا في المساله ولا مش فارق خالص؟ نجرب كده بالشكل قبل ما تبتدي في المساله كده، ان انت هتحتاج انك تجيب ليميت للكلام ده. فلو عوضت هنا absolute 2 minus 2 اللي هو بزيرو، نيجاتيف 2 plus 2 هيبقى زيرو، absolute 2 minus 2 بزيرو، يبقى زيرو على زيرو، يبقى الايه الابسوليوت ده عامل لي مشكله. فمحتاج ان انا اكتب الفانكشن دي بشكل جديد. الاول هكتبها برضو زي ما احنا متعودين على اللاين، عندي 2 عندي 3، قبل ال 2 او بعد ال 2 عندي الكلام ده الفانكشن دي، خلاص مش هكتبها تاني. طيب الفكره دلوقتي بقى اللي انا محتاج اعمل ريديفينيشن للفانكشن دي. في حاجه لازم تخلي بالك منها، اللي احنا عارفين ان انا لما يكون عندي f of x equals absolute x minus a، انت عارف ان دي تبقى x minus a لو ال x اكبر من a، و x minus a لو ال x اصغر من a نيجاتيف. لكن لو الفانكشن دي بتساوي absolute a minus x، ما ينفعش ان انت تعملها كده، تبقى a minus x لو ال x اكبر من a، ونيجاتيف a minus x لو ال x اقل من a. المفروض انك تكتبها في شكل زي كده بحيث ال x ما يبقاش جنبها هنا نيجاتيف ساين، هيبقى عندك تقلبها تخليها كده absolute x minus a. كده كده الاتنين بيساووا بعض، لكن هيفرق معاك في الريديفينيشن بتاع الفانكشن دي. فالفانكشن دي انا عندي هنا فيها absolute 2 minus x، لما اجي اعمل لها redefinition دي هكتبها بالشكل كده x في x absolute x minus 2 minus x plus 2 over absolute x minus 2. طيب نيجي بقى نكتب الفانكشن بشكل جديد، نكتبها هنا ادي 2، وعندي 2 عندي هنا 3. اكبر من 2 هشيل ابسوليوت بالبوزيتيف، اصغر من 2 هشيل ابسوليوت واحط نيجاتيف. طيب لو بصينا على اكبر من 2 هيبقى نشيل ابسوليوت ده ونحط بوزيتيف، هيبقى عندي اكس سكويرد، دي كده هتبقى اكس سكويرد، خلينا هنا كده ده اكس اكبر من 2 وده اكس اصغر من 2، هيبقى عندي x سكويرد minus 2x minus x plus 2 over x minus 2. هيبقى عندي هنا x سكويرد minus 3x plus 2، وهنا في x minus 2. دي لما اجي اعمل لها factorization هيطلع معايا فوق x minus 2 و x minus 1. ال x minus 2 هتروح مع ال x minus 2 يبقى لي x minus 1، يبقى x greater than 2 اتلخصت بقت x minus 1. طيب x less than 2 هيبقى عندي هنا نيجاتيف، هشيل absolute واحط معاه نيجاتيف، هيبقى نيجاتيف x سكوير plus 2x minus x plus 2 over 2 minus x. دي هاخد منها النيجاتيف كومن من فوق ومن تحت ويروحوا مع بعض، هيبقى عندي في x سكوير، دي كانت 2x minus x اللي هي بx، لما نيجي ناخد نيجاتيف كومن هيبقى نيجاتيف x plus 2 هتبقى نيجاتيف 2، خدنا نيجاتيف كده من فوق كومن، هناخد من تحت كمان نيجاتيف كومن، هيبقى عندي x minus 2، الاتنين هيروحوا مع بعض. دي الفاكتورايزيشن بتاعها، هيبقى x minus 2 و x plus 1، ال x minus 2 تروح مع ال x minus 2 يبقى لي x plus 1، يبقى لي هنا لما ال x تبقى less than 2 هيبقى عندي الرول بتاعتي x plus 1. يبقى الشكل ده كله عبارة عن ايه؟ عبارة لما ال x تبقى greater than 2 هيبقى x minus 1، وال x less than 2 هيبقى x plus 1. نيجي بقى نعوض عشان خاطر نجيب الايه؟ ال continuity. أول حاجة نشوف f of 2 بتساوي كام؟ هو قال لي f of 2 بتساوي 3، يبقى أول شرط متحقق. بعد كده عايزين نشوف الليميت. الليميت بما ان الفانكشن ليها different attitudes لازم اشوف الليفت ليميت والرايت ليميت. f of 2 from the left direct substitution على طول هيبقى 2 plus 1 ب 3. f of 2 from the right 2 minus 1 ب 1، يبقى كده f of 2 from the left not equal f of 2 from the right. يبقى انا اكتشفت من هنا ايه؟ ان الليميت as x approaches 2 doesn't exist.
يبقى دلوقتي انا كان عندي الفانكشن الشرط الاولاني فيها اتحقق، لكن الشرط التاني اللي فيها ما اتحققش، يبقى اقدر اقول في الحالة دي therefore function is not continuous at x equals